Where are you? Here I am, here I am. How do you do? Brother finger, where are you? من بعد شكون؟ من بعد sister finger. هيا. Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Baby finger, baby finger. مينو واش تحق؟ يحب يلعب بالماء. Non نسقيه وخلاص. السلام عليكم، صباح الخير، واش راكم؟ صباحكم بخير، جمعة مباركة، راكم بخير نتوما، c'est le plus important. اليوم واحد الريح راهو je sais pas البارح دار جات زوبعة ولا je sais pas، mais الريح و ما كاش الشمس، شوفوا الريح، كاين الريح و هاد السمانه كاع apparemment الريح. Mais bon معليش. واش تاكل ميمي؟ Re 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 re. Alors bon, تبعوا les stories هادوما حتى الاخر parce que j'ai un truc pour vous، donc كملوا les stories حتى الاخر وما حاش تندموا، على بال ما حاش تندموا. Alors donc عندي مده وهنايا نحوس على واحد ال fer à repasser، كاع اللي استعملوه يعني مقتنعين به، ولا واحد ما زعماش حتى زعما review اللي قال ماشي مليح ولا. Donc هاوليك très bonne qualité، voilà. Donc الماء يجي لهنايا، هاي كيفاش في la prise، الخيط تاعو جاي طويل تما تقدروا تبوجيو، ماشي قصير الخيط، تعبزو هنا هاي ليك، سمحولي. Voilà pour enlever هادي تعمر بالماء، انا ديالي déjà عمرتها. Donc alors مقبل نهضروا انا مانيش نفيلمي. Voilà donc قلت لكم كي بلاصة la prise هاي كيفاش يشعل، voilà، وهكذا قاعد يخرج الدخان directement la vapeur، ولا ديروا هاد ال mode نتوما حتى تعبزوا باش تخرج la vapeur. نستنى voilà تقعد حتى تعبزوا باش تخرج. Voilà انا حنديرها هكذا، حنحدد، وتستعملوا على كامل les tissus، ما تخافوش انه يابيني لكم حوايجكم. Donc satin، قطان، اي حاجة يحدد super bien، يعني super pratique. هاك تشوفوا les deux côtés، côté هذا كيفاش هذا. وانا انسانه نكره نحدد، نكره نحدد، اما هذا سلكني. Alors donc عندكم في هذا le produit، c'est un produit اللي فيه la garantie، donc عندكم 2 ans، عامين تاع la garantie، on sait jamais كش ما صرالو ولا ما مشاش ولا اي حاجة، اي حاجة عندكم la garantie تاع 2 ans. Donc le site، le lien وين تقدروا تشريوه ويلحقكم حتى باب الدار، هاوليك هنا ديروا swipe up، طلعوا للفوق وتدخلوا directement في ال site تاعهم، تلقاو les produits اللي عندهم، وتلقاو ثاني les deux couleurs تاع le fer à repasser. وكاينه حاجة ثاني، donc le prix تاعو يدير 9000 et quelques، donc ب le code promo تاعي de moins 30%، code promo اميريه في le site راح تلقاوه à 6800. Donc c'est un produit original، ماشي original عفوا، ماشي. Voilà نخليكم le lien en swipe up، طلعوا الفوق دخلوا directement في ال site تاعهم، يديروا la livraison، توصيل لكامل الولايات، يلحقوك حتى لباب الدار، paiement à la livraison. Donc voilà ما كاش حاجة تخافوها. قلت لكم انا quand je vous parle على حاجة ما نهضرش باش نهضر. Et puis voilà donc راني سيتو قدامكم، عندي تليفون نستعمل فيه وراني نستعملو، راهو il fait partie de ma routine دوكا، la routine تاعي وتاع راجلي على كل حال. نستعملوه بزاف ساهل، pratique et tout. حطيت لكم le prix، حطيت لكم code promo نعاود نخليه لكم لهنايا moins 30%، وفيه deux couleurs. واش تاني ما نسيت باش نقول لكم، normalement c'est bon. Donc swipe up et puis voilà. اذا عندكم des questions قولوا لي، sinon نخليكم compte Instagram تاعهم. هذا C، ديري I دوكا هنا. لا لا، ماشي هذا juste، هذا c'est juste، هذا ماشي juste. هنا وراهو ميرو، حوس عليه، وراهو؟ هاوليك هاوليك صوفيا. صح ميروك دايرهم بالمقلوب. A B C D E F G H I J، I J ميرو، I بعد J. Si si، regarde، ها اقراهم، ها A B C D E F G H I J. ودوكا اش كاين؟ برافو، ديرها، راني جايه، ديرها K. Bravo، صح هنا، برافو صوفيا. واش يجي مور K؟ L. واش دارت؟ واش دار لك؟ هكا. هكا ضربك؟ ما تخليش يضربك، قولي له non.